أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل يا أيها المزمل يا أيها المزمل قم الليل قم الليل قم الليل إلا قليلا إلا قليلا إلا قليلا نصفه أو ينقص أو ينقص منه قليلا منه قليلا أو زد عليه أو زد عليه أو زد عليه ورتل القرآن ورتل القرآن ورتل القرآن ترتيلا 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 إنا سنلقي إنا سنلقي إنا سنلقي عليك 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 قولا ثقيلا قولا ثقيلا قولا ثقيلا إن ناشئة الليل إن ناشئة الليل إن ناشئة الليل هي أشد هي أشد وطئا وأقوم قيلا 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 إن لك إن لك في النهار في النهار سبحا طويلا سبحا طويلا سبحا طويلا واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا تبتيلا